اخويا، كتسمعني؟ تفضلي اختي، تفضلي. شوف اخويا امير، كتخوي الماء في الرملة بكل صراحه، لان هذاك الانسان راه حاقد اميره، ولو تعطيه مليار هذاك الانسان ما هموش الفلوس، همو يطيح الياس كشخص. هادي راه خصك تفهمها امير، لان هاد السيد انا نقول لك اش كان كيدير. هاد السيد قبل ما يوقع هاد المشكل درسها، يعني لعبها صح كيف ما كيقولوا العرب. اش دار؟ هو عرف الياس ما عمرو غادي يديكلار. اخويا اختي فدوى، دقيقة، بالنسبة لك انت، بغينا نعرفوا واش انت من المتفرجين ديال السوشيال ميديا او لا بنت المدينة النيت ولا هادي، باش نعرفوا النظرة ديالك منين جاية. خويا انا بنت، شوف انا بنت المدينة ومن المتفرجين، وكنقولها بكل فخر، انا من المتتبعين ديال الياس. هذاك السيد امير اللي ما عرفتيش شنو هي، هذاك السيد قبل ما يوقع هذا المشكل هو دارس الياس، عارفو كيفاش داير الياس، راه اللي على قلبو على فمو راه يعايرك اليوم وينساك غدا. اش دار؟ هو عارف بان الياس ما غيديكلاريش بيه على ديك هينات ما هند، عرف ما غيديكلاريش بيه، وعرف بان دار الياس ضد هادشي اللي كيدير الياس. مثلا هو راه شادو يضحك، عرف بان دار الياس ما يقدروش انهم يخليو ولدهم يديكلاري بالبرقادي، ويكون يديكلاري غادي يقولوا ليه سامحوا. هو قبل هادشي راه كان كيجي للدرب وكيشبع سبان فيه، راه كان كيجي للدرب وكيعاير امير. هو راه كان كيتسنى في هاد القتلة بفارغ الصبر باش تفهمها. هو راه هادشي اللي وقع ليه راه فرحان، لان هادشي راه كان كيتسنى، لانه هو عرف بان الياس غيشدو على كيف ما كيقول غيدغمرو ديال بصح. هو هادشي اللي كان كيقلب عليه وها هو ربح به. ولكن انا الحاجة اللي غادي نقول لهذاك البرقادي، راه ديك الهضرة اللي كان كيقول عليك الياس راه vrai، مازال انت الهضرة اللي كنتي كتقول عليه كذوب، حنا ما غتلعبهاش علينا. هذيك الهضرة اللي كانت كتقال فيك vrai، الهضرة اللي كنتي كتقول هند ما كايناش، راه طلعوا لك الحالة المدنية، وبلا ما يطلعوا لك راه الناس تاع الدرب عارفين هذاك السيد ما عندوش اصلا الخط نهائيا. وهو دابا من هذاك الحقد انا كنوجه لك رسالة من هنا للبرقادي، الياس راه اسطورة، ويكون يدوز 10 سنين ديال الحبس غيخرج اسطورة. حبيتي كرهتي، وهذا الشيء اللي درتيه راه بمجرد ما غيتشد هذاك الانسان، واقسم بالله الا غتشوف العذاب الاليم بعدا غير في السوشيال ميديا. وانا اللي كنعرف كيتحاسب اخويا امير، هو اللي كينزل الحاجة كيرودو في ال live. اختي فدوى اخويا باش تمشي معنا درجه بدرجة، راه اللي خص يفهم بنادم وخص يفهم البرقادي وهاد الناس اللي بزاف مقربين منه، لان راه البرقادي من نهار سب ليا الاعراض ديالي وسبني وهادي من تما صافي بلوكيتو في جميع، ما بقيتش تنعرف شي حاجة سميتها خونا، لان انا راه اول واحد جا عنده وبان في انستغرام جا عندي انا تيبكي عليا، قال لك الفراعنة ضحكوا عليا داروني فقيه، لعبت الدور ديال الفقيه وقالوا لي غنطلعوك في واحد ال live، وال live طلع ل 8 K، ومني بديت تنصوني عليهم دوك طفاو عليا التليفون وخلاوني. المهم انا اللي بغيت نوصل للبرقادي وهو خصو يعرف حاجة وحده، OK، وهو انه راه دابا راه الناس تدخل تفرج في les stories، الناس تدخل ال live ديالو تسمع. واحد الوقيته الى انا من هاد الناس، الى سمعت الياس تحكم عليه وضرب الحبس، وعارف ان الياس هذاك الشيء كامل اللي دايرو في اطار الطليعة وما حاقد ما والو، انا غادي نبلوكي البرقادي فيديو تاعو نشوف غير وجهه، والله ما ندخل نبلوكي في البلاصة، OK. ونزيدك حاجة اخرى، راه كاينين بزاف ديال الناس عرفتي اش غيديروا فدوى، عرفتي اش غيديروا في السوشيال ميديا، نهار غيغلط فيهم البرقادي غلط بسيط كلهم غيلتجئوا للقضاء، غيولي مريح وتيحسب خصو يكتب الهضرة اللي غيقول ويحسبها ويحدي مع راسو في الواقع وفي المواقع، غيولي مهدد من طرف الناس بزاف، لان حتى واحد ما غيعتقو وما غتجيش معاه، وحتى واحد ما غيتقبل منه الا غلط في حقه يقول له اسمح ليا، لان انت ما سمحتيش، انت صيفطتي بنادم للحبس، انت ما رحمتيش ولد مدينتك، كليتي وشربتي معاه الخبز ودخلتو للدار. حنا دوزنا الطفولة والصداقة ديال الدرب اختي، راه حنا كاع تمشي وطلع تجي مع ديك الوقيته ديال الربعه يقول لك طلع ضرب معاه اتاي، ضرب معاه اللوبيا، تريح انت وياه في الدروج، تضحكوا، تخرجوا، تسافروا بجوج. يعني هادشي كامل ما شفعش لك، وحنا ناس برانيين تيجيو يطلبونا ونسمحوا، وانت صاحبي ولد مدينتك درب واحد وما قدرتيش تسمح ليه، ما قدرتيش تغفر ليه. متفق معاك اخويا البرقادي، بصح صعيبة، بصح صعيبة انك انت تبيضق والناس يضحكوا عليك، ولكن راه عارفينها غير خالقينها. راه حنا عارفينك انت، راه ربعه الناس، راه واخا يفرش خوك راه مقبولة، راه مقبول يدوروا بيا شي انا شي كون جا الياس بوحدو عطاه تقتله ديال الكلب هذيك الساعة يحس بان الضرب. اما دايرين بك ربعه مقبولة، مقبولة، اي واحد يدوروا به ربعه راه غيفرشخو، اي واحد كيف ما كان نوعه. كاين ولا ما كايناش؟ تفضلي اختي. كاينه اخويا، كاينه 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 بصراحة. يعني شي هاد الانسان اقسم بالله انا كدريه اخويا امير، انا شي يقول ومثلا يتهمني انا شي اتهامات ما كايناش، وحق لا اله الا الله الى 20 عام تاع الحبس فيه هو تحلال، ولكن اقسم بالله ما يهز من نهار راس، واحد للقبر وواحد للحبس. باسل امير، باسل، هذاك السيد باسل بكل ما تحمله الكلمة من معنى. هذاك السيد باسل بزاف. واحد الامر اخر امير، هي منين كتجي تشوف ال parcours ديال هاد خونا، راه اي حاجة دايرها الياس بهادي عام بهادي عامين، خونا يلاه كيلتجئ ليها. الياس كان نوضها مع الدراري ديال السيبيكات ياك، موراها تصالح هو حكيموفيتش باش عرف حكيموفيتش بان الياس ها كيطلعها في اطار السوشيال ميديا. خونا موراها حتى هو بغى ديك نفس الطريقة، بحال خونا باغي يتقمص شخصية الياس، بحال باغي يولي هو الياس. انا راه فهمتي بنادم راه ماشي normal. اخويا امير كناشدو حنا من عندك، انا كشخصيا كناشد من عندك من هذا ال live الدولة نوضو شدو، لان تعرى علينا في live، المفروض يتشد هذا الانسان. ما حنا هادشي اللي كنعرف. السلام عليكم. حنا كمغاربه واحد عرى علينا، تعرى علينا، حاشاك امير خويا وحاشا الناس اللي كيتفرجوا فيه. علاش هذا ما يتشدش خويا امير؟ بغينا نفهمو حنايا علاش الانسان ما يتشدش، علاش راه هو غيتشد بعدا بالادعاءات الكاذبة لا كاذب على هذا السيد بان كيقول عنده اختو سميتها هند وهو ما عندوش اصلا خت. هذا خصو يتشد عليها، خصو يتشد على التعريه اللي تعرى على المغاربة، التعريه اللي تعرى على المغاربة يتشد. لا وطالع بوجهه احمر زعما راه اوسخ ما خلق هو ذاك الانسان. واحد الاضافة امير باش تعرف باللي بنادم بصح فهمتيني حاقد وباغي باي طريقه يصيفطو للحبس، هي normalement تقول لي ما تسلطاتليش باني تضربت كذا، هادي نقول لك OK. Normalement تمشي تشكي، تشكي بانك تضربتي ياك. علاش غادي دير عصابة، تشكيل عصابة اجراميه، السرقة، الكريساج كذا، هادي normalement كنت ضرك الامر دير بانك كليتي العصا، تشكيها بهذيك اللعيبة. علاش تجمع هادشي كله؟ خوتي عندي واحد باغي المكالمة maximum ديال الحبس، عندي واحد المكالمة طلعت نقولها وغادي نهبط بحالي الا جات على خاطركم. المهم انا من هادشي، من ناحية هادشي كامل اللي شفت او اللي سمعت، المهم بصح ماشي مزيان، ولكن راه مسامح كريم، ربي راهو كيسمح، ربي كيسمح، كدير شي حاجة كبيرة وربي كيسمح. الحاجة الثانية، حنا ناس اوروبا بالضبط، باللي الناس اللي عايشين في اوروبا وفي الغربة كندخلوا من الخدمة في الليل عيانين وكل شيء، وما نكذبش عليك كان الياس كيفاجئ علينا من بزاف، كان ولفناه، ودابا لا مشات تشد في الحاف ولا داكشي مع منا نبقاو نجلسو نضحكو. ما نكذبش عليك بحال ولا خونا، بحال ولا واخا فيه تخسر الهضرة وفيه هادي وفيه هادي، ولكن راه كيضحك، راه اي واحد كيضحك ماشي والله العظيم. دابا انا قلبي ضرني بزاف حيت الياس ولفتو، ولي بحال شي واحد من la famille، ولي فهمتي. بعض المرات الدموع كيطيحوا لي من عيني، علاش نشوف الياس غادي يتشد في الحبس، جات حشومه والله. المسامح كريم كنتمنى، حيت دابا انا تنقول وقيلا البرقالي كيدير هادشي كامل على حساب الفلوس، باغي يدير الفلوس في الجيب، فهمتي. هادشي اللي كنفكر فيه انا، صافي هادشي اللي كاين. صراحة هذه مكالمة ديال ولاد الناس اخاي والله، على هذه المكالمة ديال وسموحات، وشكرا بزاف، وانا متبعكم وكنتمنى يكون الخير، وحنا المغاربة خوت كاملين، وهادشي اللي كاين. ربي يخليكم اخوتي، تهلاو. الله يعطينا. الدراري راه باين فيه عايش في الغربة. يعني اي واحد من تيستعمل بعض الكلمات راه تيكون اصلا عايش في الغربة وهذه. المهم خوت، من هادشي كامل نقول لكم واحد القضية، والله العظيم الا ملي تيقول لك ولا بحال خونا، عرفتي باش تكون انت تستريمي وانسان عايش في ميريكان، شي في استراليا، شي في الالمان، شي في المغرب، شي في الدوار، شي في الجبال، شي في الاطلس، تتجمع واحد المجموعة ديال الناس على حاجة وحده وهي الضحك، وخالقينها وتتدخل لهم المتعة. كاين اللي مريض، كاين اللي فيه السرطان، وتيعاني يوم ورا يوم. وهذاك الياس وال stream ديال الياس المالكي تيكون هو الضالة الوحيدة ديالو باش ينسى او يتناسى وينسى هذاك المرض. كاين اللي تيشرب حبوب المسكنة ديال الالام وعنده مسكين مرض خايب، وتيبقى يتفرج وتيضحك، تيدخل الابتسامة على شي انسان اللي تيتالم ديال بصح. يعني هذا الانسان، حنا ما تنهضروش على العاطفة دابا ولا غنبغيو ندرقوا الشمس بالغربال. هو غلط، oui غلط، السيد غلط oui، ما كانش عليه يدير هادشي. ولكن فاطمة طلع اختي، عطينا انت وجهه الراي ديالك. شوفوا شي هادشي خصنا نعرفوا، راه الناس ديال السوشيال ميديا اللي تيشوفوا من بعيد تما غادي يكون عندهم، فهمتي؟ يعني هنايا السيد غلط oui، ولكن الخوت راه الكم ديال الناس والحب ديال الناس اللي عنده راه قاطع النظير. راه ماشي اي واحد ممكن يجمع هاد الشريحة الكبيرة ديال الناس. so هنا انا اللي بغا نعرف، كاين فرق بين ان الانسان عمرو ما جبدو، عمرو ما هضر عليه، عمرو كان بينو وبينو clash، عمرو ما عرفو، مشى جمع 4 الناس ولا 5 ومشى لعندو وتعدى عليه. هذا لا قال انا ما نسمحش ولا رجوع ولا تراجع، هذا مفهوم، ولكن نكون صاحبه ونكون ولد مدينته ونكون ولد دربهم ونكون مشارك معاه الطعام ونكون في خبارك. اول مرة البرقادي تيمشي لمراكش تيخرج من جديدة، راه داه الياس معاه. الياس اول مرة البرقادي مشى لجامع الفنا داه مع الياس. يعني هاد السيد على الاقلية كان هو اول انسان شرا لك ticket ديال ال car وداك المحطة ديال الكيران ديال جديدة، ونزلتي في المحطة ديال مراكش، واول مرة شديتي الكوتشي في حياتك شديتي مع الياس ماكي، وداك جامع الفنا وصورك مع القروده وصورك مع الفاع، وداك ضربتي الطنجيه، نسيتي هادشي كامل اخاي برقادي. صافي العشرة سالات هنايا، صافي الشهرة والطمع في les abonnés خلاك تبيع وتشري في صاحبك لهاد الدرجة. راك غتبان اكبر واحسن، اقسم بالله الا غتبان اكبر واحسن، وغادي الناس تحبك اكثر. OK مني غتسمع، اقسم بالله الا سر النجاح دابا حاليا بين ايديك. عرفتي شنو هو؟ وهو تنازل الياس المالكي. امريكا يلا جيتي، thank you، يلا جيتي امريكا. سر النجاح اللي غادي تزيد به القدام. السلام عليكم. الانسان كي داير اخويا؟ الحضور الكريم امين. غنخربق لك ال live كله، محتاج في appel tout de suite في الانستغرام. كنعتذر من الاصدقاء ديالك، ضروري يرجع. الله يكبر بك خويا. انستا دابا انا داير live، غير اعتذر واحد لو غير 10 دقائق. الله يكبر بك، انا دابا في مكالمة، دخل معايا. الله يكبر بك. الا كانت عزيز عندك من قبيلة من نحاولوا باش نشدوا التليفون هنا وهنا، شد لينا التليفون. دابا انا في مكالمة، حاول تدخل ونفوكو، نحاولوا نفكو هاد الجرة بطريقتنا. الله يرضي عليك اخويا. OK سير، انا كنتسناك tout de suite، ندخلك في الانستا ودخل. يلا.